On va continuer sur le fichier de la correction. Niche. Activer. Voilà. Je n'ai les requêtes. Il est très simple. Il y a le filtrage. Séance de fetch. D'abord, je n'ai des requêtes qui faisons le calcul. Le moyen. Et la différence. Tiens. Maintenant, on va voir d'autres types de requêtes. ندخلوا فيهم مثلا لي فونكسيون لوجيك باغ اكزومبل لا فونكسيون سي اللي كنا خدمناها في اكسل لا فونكسيون سي باغ اكزومبل نشوفوا مثلا شي طابلو من هنايا فوالا ناخذوا الطابلو هذا فوالا نشوفوا مثلا ليكار ديال هاد لي طريف مثلا هاد ليكار ديال لي طريف اونتر طريف با اي لو طريف مثلا اذا كان ليكار نديرو حنا مثلا الا عندنا ليكار بليس دو مثلا بليس دو 15 نديرو بانه ايكار امبورطون يعني واحد اللي عنده واحد ليكار اللي هو باين تري امبورطون فوالا كيفاش غادي نديرو هاد لا روكيت نجو فيرم هاد لو طابلو هذا كريي نجي كرياسيون دو روكيت فوالا بغينا شومبر je ferme voilà انا شنو بغيت مثلا الايدي ديال الشومبر ديالي اي طريف با طريف هو مزيان فوالا قلنا نديرو اونغوجيستري لا روكيت ديالنا هنا لا روكيت قلنا غنسميوها روكيت هنايا ديال لي كارت مثلا كار بري et voilà مزيان هنا غادي نجيو كوم دابيتيد لا دوشون ديالنا جينيراتور اي جو شيرش هنا قبيله شنو درت فاش درت لا روكيت خدمت بهاد لي شون ديالنا دابا غادي نجي الفونكسيون فوالا هي فونكسيون انتيغري وانا الا ما عرفتش انا فين كاينه لا فونكسيون لوجيك ديالي غادي ندير تو كيما دابيتيد اي جو شيرش sur la fonction ci. Voilà la fonction ci. Voilà la fonction ci. هنا كاين واحد لا بتيت رومارك بالنسبه للاكسل هاد اكسس اللي ديفيرون و اكسل لا فونكسيون سي اللي كنا شفناها في اكسل هنايا سميتها هي لا فونكسيون بلونغلي هي لا فونكسيون اف غادي نجيو لا فونكسيون اف فوالا هي لا فونكسيون اف هذه راه هي لا فونكسيون سي غير هنا سميتها اف اكسس لي نومي اف و دوطخ فيرسيون ديال اكسس فيهم فغي ولا فو سويفون لا فيرسيون اللي عندك ديال اكسس فوالا جو كليك انا بغيت نفاليدي هذه نخدم بها كنكليكي عليها دو فوا فوالا اين فوا نكليكي عليها كنلاحظوا هنا بان راه نفس لا فورميلير اللي كان عندنا في لا فونكسيون في اكسل فوالا جو رومبلي شنو هي ليكسبرسيون اللي بغيت انا الا كان عندي لي كار قلنا بانه لي كار فايت 15 دونك شنو هاد لي كار فايت 15 ليكسبرسيون غادي نمسح هاد الشيء اللي هو كتب لنا اكسبرسيون شنو هو الفورمي ديال قلت يعني تعريف ناقص تعريف با شنو خصها تكون اكبر من 15 فوالا 15 هنا راه كتشوفوا اكسس زاد ليا واحد العباره كنا سميتهم اكسبرسيون نمسحهم راني تحت هادشي كامل جو ريكومونس اف فوالا جو سوبريم شنو بغيت انا طريف فوق موان طريف با خصها تكون أكبر من 15
أكبر أو تساوي، يعني أنت تساوي ندخلوها حتى 15 ندخلوها. فوالا نجي نمسح الإكسبرسيون اللي كيكتب ليا هو هنايا. إلا كانت عندي هاد ليكسبرسيون فغي، إلا كانت فغي شنو بغيتو افيشي ليا هنايا؟ افيشي ليا يكتب ليا مثلا إيكار امبورطون. ما كانش يكتب ليا مثلا إيكار نورمال. Je valide par entrée. Voilà le syntaxe de l'expression. عطاني ايرور. فوالا شنو هو الايرور اللي كاين هنا؟ هو لي زونتر كيمي. هذا راه ستان تكست دونك خاصني نديرو اونتر كيمي. فوالا شوف هنا je valide, j'affiche et voilà. كاملين عندهم 15. On va vérifier واش كلهم عندهم 15. Oui, c'est vrai كلهم عندهم 15. Donc voilà, on va نوغمونطيو هاد القيمة ديال هاد 15 اللي عندنا 15 نديرو مثلا 20 باش يبان لينا لا ديفيرونس. فوالا إيكار نورمال. يلا وحدة اللي فيها بغينا نديرو حنايا 30 كاع ولا 20 ولا 25. مافيش مازال إيكار نورمال. نديرو مثلا نديرو 30 نديرو 30. فوالا باش يبانو ليا هنا غير quelques pas. Voilà, nous modifions l'expression 1. L'expression 1. Nous avons l'écart. Et voilà, ها هي l'expression ديالنا اللي عنده اكثر من 30 غادي يدير ليا ايكار امبورطون. فوالا غادي افيشيها ليا. فوالا ولا نليستي بغيت نتخيي هذا تكست سون ابسونس ديكار اوبيراتور لابسون. جو تخي مثلا دو ا زد. فوالا ها هي وغادي نافيشي اللي عندهم لي زيكار بزاف. ها هما بغيت ترياو ليا لا بزاف. هادي بالنسبه مثلا لا روكيت الاولى. نشوفوا شي روكيت اخرى مثلا نخدمو مهدوب مثلا هاد لي شيفر دافير. فوالا نشوفوا هنايا هذيك داك فين خدمنا قبيله هنا هاد ليفوليسيون خدموا عليه. هاد لا روكيت هادي هي النيت نخدموا عليها. سي بون. فوالا كما قلت لكم الا بغيت تخدم على هاد لا روكيت بلا ما نعاود انا نعاود نكري لا روكيت تو سامبلومون كندير كوبي ونجي هنا وندير كولي. فوالا يتكولا ليا لا روكيت بواحد ان نوتخ نو. فوالا غادي نجي انا نموديفي نو روكيت ايفوليسيون chiffre d'affaires avec remarque مثلا avec واحد لا remarque. فوالا جو فيرم نجي نخدم هاد لا remarque. شنو غادي نزيد انا هنا اللي عنده هنايا بليس دو هنا اللي عنده هنايا بليس مثلا ولا نديرو هنايا اللي عنده هنايا بوزيتيف نديرو ليه بان عنده اوغمونطاسيون ياك. واللي عنده اوغمونطاسيون ولا بينيفيس نديرو بينيفيس. واللي عنده الموان نديرو ليه مثلا عنده لو بيرت. سي بون. فهاد لو طابلو هذا فوالا نشوفو لنا افيشاج
نجيو لهنايا مزيان جينيراتور قبل فوالا جينيراتور ماشي سي با غاف جينيراتور كنخدم قلت على لي فونكسيون ها هي الفونكسيون ديالي فونكسيون انتيغري ديرو تو نجي نقلب على اف اللي هي سي ها هي لا فونكسيون اف فوالا ليكسبرسيون اللي بغيت انا شنو عندي انا لا عندي هذا فين هو شنو عندي ايفوليسيون ها هو ليفوليسيون هنايا غادي ندير ليفوليسيون نمسح هذا هي الا عندي انا ايفوليسيون فوالا بالانس صفر يعني موجب بوزيتيف شنو غادي ندير ليه ساعنا غادي ندير ليه مثلا عنده قلنا هذوك الاونتر دو غيومي عنده مثلا هنايا بي قلنا اوغمونطاسيون وي ها هي اوغمونطاسيون مزيان الا كان عنده قلنا نيجاتيف اللي هو لو بيرت بوان فيرغول الا كان عنده لو بيرت نديرو يعني نيجاتيف نديرو ليه بيرت tout simplement voilà je valide l'expression ديالي ولا نجي ندير ليها remarque remarque ديالي je valide affiché فوالا ها هي فوالا اللي عنده بوزيتيف يعني عنده بوزيتيف عنده اون اوغمونطاسيون اللي عنده نيجاتيف عنده ان فوالا غادي تافيشا ليا انا هاد الطابل ديالي تو سامبلومون فوالا اي جو اونغيستر لا روكيت ديالي arrêter l'enregistrement